إلى أبناء محافظة الأنبار الكرام، شرطة الأنبار تعمل من أجل سلامتكم. نرجو الالتزام بتعليمات الصحة والبقاء في بيوتكم حفاظا على سلامتكم وعوائلكم من التعرض لوباء كورونا المستشري في أغلب الدول المجاورة. ونود إعلامكم في حال وجود حالة طارئة يرجى الاتصال على خط الطوارئ 104، وستجدون عندكم مع تمنياتنا لكم بالصحة والعافية. قيادة شرطة الأنبار. إلى أبناء محافظة الأنبار الكرام، شرطة الأنبار تعمل من أجل سلامتكم. نرجو الالتزام بتعليمات الصحة والبقاء في بيوتكم حفاظا على سلامتكم وعوائلكم من التعرض لوباء كورونا المستشري في أغلب الدول المجاورة. ونود إعلامكم في حال وجود حالة طارئة يرجى الاتصال على خط الطوارئ 104، وستجدون عندكم مع تمنياتنا لكم بالصحة والعافية. قيادة شرطة الأنبار.